Une autre fois, on complète le vidéo précédent. هنتكلم دلوقتي عن المرحلة الثالثة من الكتابة. احنا في الفيديو اللي فات اتكلمنا عن الريداكسيون بكل اللي فيها. دلوقتي هنتكلم عن الريفيزيون. في الريفيزيون مرحلة المراجعة je revise. انا بعمل revise لإيه بقى؟ للتكست بتاعي ازاي. je relis pour vérifier pour qui et pourquoi je veux écrire. je relis في revise أو revise بنعمل إيه؟ بنعمل relire، بنعمل إعادة قراءة للنص، بنقرأ مرة كمان عشان نحدد هل إحنا الديسيناتير بتاعنا موجهين له الكلام مظبوط أو لأ. ودوت بيبقى بقى في الأنواع معينة من النصوص، اللاتر، الاستوار، مش يعني في بيبقى كل نوع من أنواع النصوص بيبقى له طريقة كتابة محددة. لكن النص بقى بشكل عام، احنا دلوقتي بناخد فكرة كتابة النص بشكل عام. طيب je relis mon texte pour vérifier s'il est clair. بنعيد قراءته ليه؟ عشان نعرف هل هو نتحقق من انه واضح او لا، افكارنا واضحة او لا. طب عشان اتأكد، هتأكد ازاي؟ je le lis à un ami، بقرأ على زميل ليا، او je le lis à haute voix pour moi-même، او بقرأ بصوت عالي لنفسي واقول بقى هل هو مظبوط وواضح، كلير او ني با كلير. je relis et j'identifie les mots répétés، بشوف ايه الكلام اللي انا عملت له ريبيتيشن، pour trouver des synonymes، عشان نلاقي له معاني تانيه، autre sens. je relis et je choisis les mots qui présentent bien mes idées، وبعيد القراءه تاني عشان احدد الكلمات المناسبه لافكاري. ده في مرحلة الريفيزيون. طيب المرحلة اللي بعدها بقى الكوركسيون، وعشان نبقى عارفين الفرق بين الاتنين، احنا قلنا هو في الريفيزيون احنا بنعمل غولير للتكست علشان نعرف هو كلير او نو، وبحاول ان انا اقرأ على حد من اصحابي او بقرأه بصوت عالي عشان اشوف الدنيا واضحة او لا، افكاري واضحة او لا، بشوف ايه الريبيتيشن علشان اشيله. لو فانا كاتبه كلمه كاتبها مكررها كذا مره، لا، ما هو اكيد ليها سينونيم. فين الفوكابولير بتاعنا؟ لازم يكون عندنا فوكابولير متنوعه. طيب بعد كده بشوف بقى ايه الكلمات اللي بتحدد او بتمثل او بتقدم افكاري بشكل كويس، وببدا اركز فيها. دي في مرحله الريفيزيون. طب مرحله بقى الكوركسيون جو كوريج، ببحث بقى عن ايه؟ ببحث في النص عن ايه؟ لوردر دي مو، ترتيب الكلمات صح او لا، البونكتياسيون علامات الترقيم، لورتوغراف الاخطاء الاملائيه، لو ماسكولا لو فيمينا المؤنث والمؤنث والمذكر، سانجولي بلوريال والجمع والمفرد. يبقى قواعد نحويه جراماتيكال و البونكتياسيون وترتيب الـ الكلمات والفودورتوغراف، كل ده بدور عليه في مرحلة الايه؟ الكوركسيون. طيب في اخر مرحلة بقى اللي هي الديفوزيون او النشر، الكلام ده بقى لو انا بقى مثلا بنشر الكترونيا فبيبقى اسمها الديفوزيون. بس انا بشكل عام في نهاية بقى يعني في نهاية بقى كتابة النص، ببقى عايزة اطلع الفيرزيون فينال بتاعي، عايزة اشوف النص بشكله النهائي. فبيبقى بعمل ايه بقى؟ je publie et j'en parle، بتكلم عنه وبعمل له شير، ده الكلام ده لو على انترنت. je choisis la présentation finale de mon texte، ببدأ بقى ادور على النسخة النهائية بتاعتي، انا هعرض النص بتاعي ازاي؟ البرزنتاسيون فينال بتاعتنا ازاي؟ بالكريتور ولا اورديناتور؟ هل انا بكتب هكتب بخط حلو يعني زي ما انا كاتبه كده بس احسن خطي واظبطه، ولا هعمل بالاورديناتور على اللابتوب؟ جو شوازي لا ميور فاسون بور روندر مون تكست انتريسون، بختار الطريقه المناسبه او افضل طريقه علشان اخلي النص بتاعي انتريسون، يعني بزود له ديسان، ايماج، تابلو، كولور،
بحاول مثلا اكتب كلمات بالوان، بحاول ان انا احط رسومات. لو انا مثلا بتكلم عن فكرة ان انا هسافر برا، اجيب صورة للمكان اللي انا بحلم اشوفه. لو انا مثلا عايزة اتزوج ويبقى عندي اطفال، اجيب مثلا صورة اسرة واحطها كأنها كده افكاري بس على رسومات، علشان اخلي الموضوع شكله احلى. طيب je parle de mon texte avec mes amis et j'écoute leurs commentaires. وبعد كده بتكلم عن الموضوع بتاعي اللي انا كتبته دوت مع اصحابي وبستنى الكومنتير بتاعتهم. ويا سلام بقى لو احنا كنا بنشتغل شغل الكتروني، ومثلا انا عامله مثلا بلوج وكاتبه الموضوع بتاعي نزلته وبستنى الكومنتير تحت الموضوع من اصحابي، لو في تعليق معين، في فكره ممكن تتكتب احسن، لا الموضوع حلو جدا وبيثنوا على الموضوع، فبيبقى الموضوع جميل جدا لو بشتغله شغل الكتروني. طيب كده احنا اتكلمنا عن مراحل الكتابة كلها. طيب نبدأ بقى نطبق الكلام ده. احنا دلوقتي هنحاول نكمل بقية المراحل مع بعض. الريفيزيون والكوركسيون هنعملهم دلوقتي، والبوبليكاسيون انا هكتبه على الاورديناتور واوريكو الفيرزيون فينال بتاعه، هبعته لكم. لكن دلوقتي احنا هنتكلم عن ايه بقى؟ عن الريفيزيون والكوركسيون. في الريفيزيون احنا قلنا ان احنا هنعيد قراءة الموضوع ككل، وانا شايفة ان الافكار منظمة. احنا بدأنا بمقدمة بسيطة، بعد كده في البداية على الجانب الشخصي، على الجانب المهني، على الجانب الثقافي، على الجانب المجتمعي، وفي النهاية. وقلنا ان الجزئية دي اول حاجة دي الانترودكسيون، ومن اول ما قلنا جي بلوزيور روف دي هتبقى الديفلوبمون، كل ديت التريتمون لزيدي بتاعتنا، وبعدين الكونكلوزيون اللي هي الفينالة بتاعتنا او الجزء اللي احنا عملناه في النهاية. طيب انا عايز اتكلم بقى عن حاجة، ان مثلا هنا انا قلت ايه؟ جو غيف دافوار بوكو دارجون، بعد كده عملت فيرجول. هنا بقى دي البونكتواسيون فيرجول، يعني اللي هي الكوما. هنا لما قلت سيو لاسبي بيرسونيل انا هبدا اشرح، فعلشان هبدا اشرح حطيت ايه؟ دو بوان، نقطتين فوق بعض. جو ريف دافوار بوكو دارجون فيرجول، دو مو ماريي فيرجول، دافوار دي بيتيز انفون اي اون بال فواتور، et de devenir une femme et une mère idéale pour toute ma famille. طيب في الاول انا ليه قلت مثلا je rêve d'avoir beaucoup d'argent وبعدين virgule de me marier de كذا de كذا، علشان ما يبقاش في ريبيتيشن، لان انا كل جمله من دي هقول ايه؟ je rêve d'avoir beaucoup d'argent، je rêve de me marier, je rêve d'avoir des petits enfants, je rêve d'avoir une belle voiture, je rêve de devenir une femme. هيبقى في هنا ايه؟ ريبيتيشن، في تكرار. انا مش عايزه الريبيتيشن دوت، فعشان كده قلت je rêve d'avoir beaucoup d'argent، وايه كمان؟ هي دافوار عندي هي ثابته، وايه كمان؟ de me marier d'avoir des petits enfants. حتى انا عايزه البال فواتور دي احطها في نهايه الجمله، اجيبها هنا عشان تبقى فكره الام مكتمله، وبعد كده في الاخر اقول وكمان يكون عندي سياره. يعني je rêve d'avoir beaucoup d'argent de me marier d'avoir de petits enfants de devenir une femme، او حتى بلاش une femme، نحذف دي خالص عشان ما نكررش، et de devenir une mère idéale pour toute ma famille. ايه بقى في الاخر؟ و نقوم جايبين اللي هي d'avoir une belle voiture. يبقى الجملة هتبقى ازاي؟ tout d'abord sur l'aspect personnel، نقطتين فوق بعض، je rêve d'avoir beaucoup d'argent virgule de me marier, virgule, d'avoir des petits-enfants, virgule, de devenir
une mère idéale pour toute ma famille et في الاخر بقى خالص بقول ايه و d'avoir une belle voiture. خلاص يبقى انا لما باجي اعرض فكره عشان اقول و و و و و ما بقولش الوهات بتاعه العربي دي، ما اقولش انا عايزه ابقى عندي فلوس كتير واتجوز واخلف لا الوهات دي ما بنكتبهاش غير في اخر جمله. يبقى je rêve d'avoir beaucoup d'argent, de me marier, d'avoir de beaux enfants, de devenir une mère idéale pour toute ma famille et d'avoir une belle voiture. هنا احنا عملنا ايه؟ عملنا ظبطنا الدنيا كلها، حطيتنا كده احنا بنشتغل على الاثنين مع بعض، المرحلتين الريفيزيون والكوريكسيون. طيب ensuite sur l'aspect professionnel طبعا بنخلي بالنا من الايه، من الماجسكول والمينسكول، وان احنا بنحط بوان في نهاية الجملة. هنا دي لازم تبقى ماجسكول تو ماجسكول بعد النقطتين، لا دي بتبقى جملة خبرية عادي، الحرف بيبقى مينسكول. تمام بنراجع كده، طبعا بنحط في النهاية بوان. طب انسويت طبعا برضو sur l'aspect professionnel je rêve de terminer mes études universitaires et de travailler dans une école internationale comme PAS. خلاص حطينا point، نبدا بقى الجمله دي خلاص بايه؟ بماجسكول. je souhaite vraiment que je serai une bonne enseignante de la langue française. ونحط البوان، ما فيها تمام دي ما فيهاش اي حاجه، الافكار فيها ايه واضحه جدا. طيب ensuite je souhaite que، طيب احنا هنا لو لاحظنا هنقول احنا هنا كتبنا je souhaite خلاص، ما نستخدمهاش تاني بقى، ما يكونش فيه ريبيتيشن، استعيد منها بكلمه تانية، اقول ايه j'espère que، يبقى علشان ايه؟ عشان ما يبقاش فيه ريبيتيشن، اقول j'espère que je serai dis serait une femme d'affaires et de créer des sociétés commerciales. خلاص نكمل. دو بلوس طبعا الدي لازم تبقى ماجسكول بعد الفيرجول، الجو عادي جو عاديه. جيم بوكو لا كوزين اي جو سويت كو جو جوري لا شانس دافوار ان غران ريستوران بور بريزونتي لي بلا برينسيبو ديجيبت. دو بلوس virgule j'aime d'acheter un gymnase pour encourager les filles à faire du sport du et pour les entraîner à danser le zumba par exemple. نخلي بالنا ان احنا بنحط نقطه في نهايه الجمله، بعد كلمات الربط بنحط فيرجول، اي جمله هنزودها بنحط فيرجول بين كل جمله وجمله، ونحط ايه في النهايه. خلي بالنا من علامات الترقيم، لو جمله كلمه ربط وهشرح بعدها بنحط دو بوان. sur l'aspect culturel je rêve de me développer culturellement virgule d'apprendre plusieurs langues étrangères. احنا قلنا دي هنزودها pour communiquer avec les autres عشان اتواصل مع الاخرين. دو بصوا شوفوا هنا كم حاجه، هحلم ان انا اطور من نفسي ثقافيا، اتعلم اللغات، اتعرف على الثقافات، اعمل جوله حول العالم، ازور اماكن. بصوا بقى خدوا بالكم، دو مو ديفلوبي كولتورالمون دابراندو بليزيور لونز اترانجير دو ريكونيتر ديفيرونت كولتور. ماشي دي هنشيلها عشان لسه الجمله ما خلص، لسه في حاجه بعد دوفير، في لسه فيزيتي، فالفيزيتي ديت اخر حاجه انا هعملها، يبقى دي اللي هحط قبلها الايه. يبقى دو ريكونيتر ديفيرونت كولتور دوفير ان تور موند، ايه اخر حاجه بقى هعملها؟ ايه دو فيزيتي ملتيبل ليو كوم فرانس فيرجول روم فيرجول باري ايه اخر حاجه كندا. وطبعا كل دي حروف
ايه ماجسكيول لانها علم وحروف بلاد. طيب en autre j'aimerais apprendre quelques arts comme قلنا هنقول هنا الاول شانتي virgule jouer la musique et faire des bons dessins. دي كده خلاص ونحط البوان فينال. sur l'aspect social de point je rêve que l'organisation de la santé accent international trouve le vaccin pour faire contre le coronavirus lié à COVID-19 et que Dieu protège l'humanité. عفاك الكلمه دي مالها معايا humanité الانسانيه humanité خلاص ونحط الايه البوان فينال. يبقى كده احنا ايه خلصنا الاسبي سوسيال. نراجع اخر حاجه enfin virgule je نحاول ان احنا بقى ايه مش كله يبقى جوريف نغير مره نقول ايه je désire que ارغب فيه احنا قلنا خلاص يبقى كده جاموري je désire je قلنا قبل كده j'espère je souhaite بننوع نجيب السينونيم بتاعت الفيرب ما يبقاش كله نفس الكلام je rêve d'avoir l'occasion de réussir dans ma vie en général virgule dans mes études et عشان دي اخر حاجه dans mon travail au futur proche مش prochain futur proche في المستقبل القريب تمام ونحط ايه البوان كده انا عملت الايه الريفيزيون والكوركسيون وتبقى المرحله الاخيره اللي هي اخر حاجه اللي هي ديفوزيون بكتب بقى الكلام ده بشكل منمق وبشكل كويس بحافظ على المسافات البادئه بين كل فقره يعني اون افيدت الكتاب هنا يكون في مساحه لكلمه فاضيه هنا في الباراجراف يعني الحته دي تبقى فاضيه وابدا اون اف من هنا التانية جي بلوزيور ريف نحطها هنا يبقى في كلمة كده مساحة كلمة فاضية في أول كل باراجراف لازم تكون مساحة فاضية كأنها كلمة دوت طبعا الميزون باج التنسيق الفورماتنج بتاع النص ده بيظهر طبعا في المرحلة الأخيرة اللي هي البال إكريتور مرحلة الديفوزيون وديت أنا هعملها لكم على اللابتوب وهنزل لكم التكست كامل أتمنى تكون فهمتوا مراحل الكتابة ويكون الموديل واضح وإن شاء الله نتقابل المحاضرة اللي جاية.